one of the up-to-date articles or trending nowadays is a contact tracing app. Have you heard about Google and Apple? They are working on application to help do this contact tracing thing. Also, many countries around the world launching their contact tracing app. بالبداية راح أحكي مختصر الفكرة بالعربي حتى أثناء ما نقرأ بالإنجليزي حتى يعني الموضوع يكون عندكم باك جراوند واضح. الكونتاكت ديجيتال كونتاكت تريسنج. كونتاكت هنا شلون جايه بمعنى شنو برايكم؟ كونتاكت تواصل يعني. كونتاكت اوكي. المقصود هنا بالتواصل هو مو التواصل ممكن اللي احنا هسه نسويه كونتاكت. احنا صح نسوي ممكن نسوي virtual or contact using application، بس المقصود بالكونتاكت بهذا الكونتكست بهذا السياق هو التواصل الحسي. يعني أنت تكون على مقربة من شخص معين، أوكي؟ فهنا هذا هم يسموه كونتاكت، إنه أنت صار بينك وبين شخص كونتاكت. من تروح السوبر ماركت تشتري شغلة أنت والكاشير صار بيناتكم كونتاكت، يعني حكيتوا، انطيته فلوس، انطاك البضاعة، هذا كله كونتاكت صار. فايش يريدون يسوون هالأيام؟ تدرون الكورونا فايروس، البانديميك اللي احنا بيه حاليا، الجائحة، فالموضوع يعني بدأوا يريدون يسوون ابلكيشن يساعد في عملية انه الحد من انتشار الفيروس. فمن المشاكل الفيروس شنو؟ انه الانسان ممكن يكون يعني التقى ويا شخص مصاب هو ما يدري، اوكي، ممكن ينتقل له الفيروس، يرجع لبيتهم يوصل الفيروس لاهله وهو اصلا ما يدري. فسووا فقرة اسمها كونتاكت تريسنج اب، اللي هي أنا بجيبي عندي موبايل، أنت عندك موبايل، بالشارع المفروض الناس كلها عندها الموبايلات منصبة برنامج اسمه الكونتاكت تريسنج اب. من أجي مثلا أمشي أصعد كية مثلا، فالبرنامج راح يسجل كل الموجودين كانوا قريبين مني، مثلا بوسيلة النقل العام هذه الكية مثلا، فراح يسجل انه انا قعدت بصف كذا وكذا وكذا، هو يسجل فد ريفرنس كود لهم، اوكي. بعدين اروح مثلا للسوبر ماركت ايضا سجل فد ريفرنس كود لكل البيبل اللي اني met them around the day، كل الناس اللي التقيت بهم خلال اليوم، راح يسوي ريكورد داخل الموبايل. لا سامح الله مثلا انه واحد من الناس اللي التقيت بهم هو كان عنده اعراض الكورونا فيروس، فالابلكيشن ممكن يدز لي رساله يقول لي انت واحد من الناس اللي التقيت بهم مثلا الايام اللي فاتت كان عنده كورونا فيروس، اوكي. فممكن ينصحني البرنامج انه اسوي سيلف ايزوليت، انه اسوي عزل النفسي، انه احاول ما احتك ويا عائلتي، ما اطلع او اختلط بالمجتمع هواي، فحتى أقلل من إمكانية انتشار هذا الفيروس. فهاي فكرة الابليكيشن، إنه راح يخزن الكونتاكت، التواصل اللي صار بينك وبين الناس، ولا سامح الله أي واحد من اللي أنت صارت بينك وبينهم كونتاكت راح يبلغك الابليكيشن إنه أنت احتمال سويت كونتاكت ويا شخص مصاب، فالأفضل إنه تسوي كذا وكذا وكذا. الابليكيشن راح ينطيك advices تسويها حتى تتجنب انه تنقل هاي العدوى لشخص اخر. متفقين هسه؟ فهمتوا الفكره بالعربي لا قبل ما ندخل انجليزي؟ Okay. So let's start reading the article. As I told you, this article is one of the recent trending nowadays. I believe in next few maybe weeks or maybe days you will hear about this application launching in many countries to do the digital contact tracing. So I will start by, okay, before I start, we will review this application which is belong to the NHS. The NHS هي اختصار National Health Service, which is يعني تقدرون تقولون عنها هي مثل وزارة الصحة بالعراق، بس هي خاصة في UK.
فال NHS هي مسوي هذا الابلكيشن، وهذا الارتكل انا اخذته من البلوج مالتهم، من المدونة الخاصة بال NHS. Okay, let's start. Technology has the potential to save lives and help us deal with COVID-19 pandemic. Technology has the potential، هنا يقصد إنه الability أو الإمكانية potential to save lives and help us deal with COVID-19 pandemic. Pandemic كلمة أكيد هواية تكررت يعني nowadays. At the beginning of the coronavirus, when it was only within a small city or maybe a country, it was called epidemic. تذكرون من كان الفيروس فقط في مدينة ووهان الصينية كان يقولون عنه وباء epidemic. بعدين طلع مصطلح عربي. شنو هو المصطلح العربي؟ طلع مصطلح جائحة اللي هي pandemic. الفرق بيناتهم الابيديميك اللي هو من يكون وباء انتشر بمنطقة معينة من الكرة الأرضية، مثلا بلد واحد مدينة نقدر نقول عليه ابيديميك. بس من صار بانديميك اللي هو هذا المصطلح باللغة العربية دا يقولون جائحة، هواي نسمع عنه بالأخبار، اللي هو الوباء عبر دولة واحدة وصار انتشر بكل العالم، مثل ما هسه حاليا كورونا فايروس يعني تقريبا كل العالم هو منتشر، فصار pandemic. In the coming weeks, the NHS will be launching a contact tracing app. NHS قلنا هو مختصر National Health Service. Okay, will be launching. Launching mean introduce something new. يعني يكون عندنا شيء جديد يريدون يسووا له إطلاق. كلمة launching mean إطلاق. إنه يطلقون فد application جديد خاص بالكونتاكت تريسنج اب. طبعا اللانش اطلاق ويا اللانش ممكن يصير متقاربه. تدرون عندنا لانش وعندنا لانش. ووجبه الغداء يعني يقولونها لانش. I had my lunch. بس لانش هنا هي اطلاق لتنقال. اوكي. The app automates the process of contact tracing. من نقول على شغله automate means إنه نخلي البروسيس أو وظيفة معينة أو مهمة معينة operate by machines or computer in order to reduce the amount of work done by human. إنه نقول شغلة إنه نريد نسوي لها automating، إنه نحولها إلى طريقة إنه الماشين هو اللي أو الكمبيوتر هو اللي يسوي الجوب مو البشر. فانتم برايكم اذا الكونتاكت تريسنج اللي هو عمليه تتبع للتواصل اللي صار، اذا مو باستخدام الكمبيوتر والموبايل اللي دا يسجل كل شيء، فالطريقه البديله يعني اذا ما استخدموا الاوتوميت راح يبدون يسالون كل واحد انت ويا من التقيت، ويا من اختلطت، ويا من شفت بالايام السابقه، حتى يحاولون انه يحدون من انتشار الفيروس. The app automates the process of contact tracing with the goal of reducing transmission of the virus. يعني شنو الهدف من هذا contact tracing؟ إنه يسوون reducing the transmission of virus. إنه يقلل من احتمالية انتقال الفيروس. شلون راح يقللها؟ By alerting people، يعني يسوون تنبيه who may have been exposed so they can take action to protect themselves and the people they care about. يعني أي شخص، تذكرون من قلنا المثال إنه أنا طلعت بالشارع ورحت للسوق صعدت كية، أنا سويت كونتاكت ويا هواي ناس. مثلا أنا واحد من هذول اللي أنا التقيت بيهم هذا اليوم كان عنده أعراض الكورونا فيروس. So the application will send me an alert، تنبيه alerting people who may have been exposed. يعني exposed شنو يعني exposed؟ subject يعني تعرض to risk from a harmful action or condition، يعني تعرض أو
إلى مخاطر so they can take action. يعني حتى يسوون فد أكشن معين. شنو هذا الأكشن؟ السيلف ايزوليت. يعني من أسوي سيلف ايزوليت يعني اكو احتمالية انه وصلني الفيروس، فافضل طريقة اسويها انه انا ما ارجع للبيت واختلط ويا اهلي ويا بنتي ويا ابويا ويا امي، لان يعني ممكن اني هم انقل لهم الفيروس. فاول خطوة ممكن اسويها انه اسوي سيلف ايزوليتنج، انه انا اسوي عزل ذاتي اني لنفسي. We believe this could be important in helping the country return to normality and beating coronavirus. انه نعتقد هو انه هاي هنا الوي عائد على ال NHS people who developed this application. So they believe this could be important. شنو important؟ اللي هو هاي الفكرة من هذا الابليكيشن، انه يسوي تعقب للتواصل مع الناس، يسوي ارسال تنبيهات للناس اللي تعرضوا او كانوا على مقربة من ناس عندهم السيمبتومز مال كورونا فيروس. فيعتقدون انه باستخدام هاي الطريقة ممكن تساعد انه البلد يرجع return to normality، يعني ترجع الحياة الى طبيعتها and beating coronavirus، ويقضون على الكورونا فيروس. تمام هذا السلايد؟ اوكي. This is the screenshot of the application. So when you install the application, the app will ask you about your current symptoms. يعني راح يسألك مجموعة أسئلة. Do you feel unwell؟ يعني هل أنت تشعر إنه حالتك صحية حالتك غير صحية؟ شنو هي الsymptoms اللي عندك؟ فممكن يسأل عندك high temperature. Do you have continuous cough؟ فهاي مجموعة symptoms الابليكيشن ياخذها منك حتى يعرف إنه أنت مثلا أو شخص معين ممكن عنده هاي أعراض الكورونا فيروس. فحتى ممكن ينطي advices انه تجي له نصائح حسب السيمبتومز اللي عنده. فنكمل نكمل الارتيكل. The app will give the public a simple way to make a difference and to help keep themselves and their families safe. انه هذا الابليكيشن ممكن يسمح للناس او المجتمع بشكل عام انه يصنع فارق حتى يحمون أنفسهم ويحمون عوائلهم. أوكي. Once you install the app، يعني بمجرد إنه أنت تنصب هذا الابليكيشن، it will start logging the distance between your phone and other phones nearby that also have the app installed. إيش دا يقول هنا؟ بس رجاءً اللي ما عنده مشاركة يا ريت تسوي ميوت للمايك حتى يصير تشويش. It will start logging the distance between your phone and other phones nearby that also have the app installed. هي هنا تقريبا فكرة الابليكيشن انه هو يسوي logging. بالكمبيوتر ساينس او بالكمبيوتنج بشكل عام اكو شيء اسمه log file or log database، اللي هو مكان يخلون به كل الايفنتس او الاشياء اللي نريد احنا نحفظها. وعادة هاي الايفنتس تنحفظ بوقت معين، يعني اكو تايم ستامب فد وقت معين. مثلا انا التقيت ويا جاري بهذا الوقت بهاي الدقيقة، انا رحت للسوق والتقيت ويا بالسوبر ماركت ويا هذول الاشخاص، انا رحت مثلا زرت مثلا قرايبي، كلهم سجلهم حسب الاوقات اللي انا التقيت بذول الناس. فدا يسوي لوجينج اللي هو دا يسوي عملية ستورينج لكل الايفنتس لكل البيبل اللي انا التقيت بيهم. هو شنو هو الستورينج بالضبط؟ راح يصير ستور للديستنس اللي صرت انه انا ايش قد كنت على مقربه الموبايل مالتي من موبايلات الناس اللي انا التقيت بيهم. يعني راح يستخدمون البلوتوث بين التو ديفايسز. عن طريق البلوتوث اقدر اعرف اني مثلا ايش قد كنت قريب من ماي موبايل تو يور موبايل. اوكي. This anonymous log of how close you are to others will be stored securely. هذا يقول anonymous log. من شو يقصد بالanonymous؟ anonymous يعني الشيء مجهول. اللي يقصده بالابليكيشن انه انا مو مثلا انا التقيت ويا حيدر
فالابليكيشن مالتي راح يسجل انه انا التقيت ويا حيدر بالضبط، يذكر اسمه. الابليكيشن ما راح يسجل اسمه، بس راح يسجله على شكل فد كود معين يرمز الى تليفون حيدر. ليش برايكم سجله على شكل كود معين؟ اذا تتذكرون يعني اربطها ويا الانترودكشن تو ميديكال انفورماتيك، تقريبا بالمحاضره اللي قبل الاخيره اخذنا البرايفسي. فتذكرون من قلنا انه المفروض الاسماء والعمر واشياء اللي ممكن من خلالها نسوي identify people، انه نتعرف على الناس. فهنا يقول لك انه احنا المفروض ما نحفظ اسماء الناس اللي انا التقيت بيهم، انا المفروض فقط احفظ فد ارقام تشير لهم. اوكي، تحدد شخص معين انه ترى بيه كورونا فيروس انتبهوا من عنده. هذا التبليغ ما راح يكون في الشيء لطيف. الافضل انه فقط انه يابا انت احد الاشخاص اللي التقيت بهم كان عنده كورونا فيروس، فسوي الاجراءات التاليه. فهنا نقصد به anonymous يعني مجهول. If you become unwell with symptoms اللي هو اعراض of COVID-19 اللي هو كورونا فيروس، you can choose to allow the app to inform the NHSx. يقول لك اذا صار عندك ممكن اعراض للكورونا فيروس you can choose to allow the app to inform the NHS. يعني انت تسمح للابليكيشن انه يبلغ ال NHS اللي هو مثل وزارة الصحة انه يابا ترى انا صاحب هذا الموبايل انا دا احس عندي الاعراض الفلانية، فممكن تبلغ بها ال NHS. ال NHS عندها مثل الالجوريثم او اناليسز معين يقيس الخطورة، risk analysis اللي هو تحليل الخطورة. راح يشيك ايش قد اكو خطورة من هاي السيمبتومز اللي انت عندك. And then will trigger an anonymous alert to those other app user with whom you come into significant contact. يقول لك انت بعد ما بلغت الابليكيشن اللي هو من خلاله بلغ السيرفر مال NHS انه عندك مثلا symptoms معينه، راح يعني يسلمها الى sophisticated risk analysis اللي هي فد مثلا برنامج يسوي عملية تحليل للخطورة risk analysis. and then will trigger. شنو يعني trigger؟ trigger to release or activate، يعني يشغل أو يحفز شيء معين. trigger an anonymous alert اللي هو راح يشغل فالتحذير يكون مجهول، يعني ما يذكر اسم الشخص اللي هو مثلا عنده الأعراض. to those other app user with whom you come into significant contact. يعني راح يرسل هذه الرسالة أو التنبيه لكل الأشخاص اللي أنت كان عندك بيناتهم contact significant contact، اللي هو شخص كنت على مقربة من عنده وممكن بقيتوا مثلا تتواصلون مدة دقيقة أو أكثر، فهذه ممكن تعتبر significant contact. The app will advise you what action to take if you have been close to someone who has become symptomatic. Symptomatic showing symptoms of a particular disease. إنه إذا شخص نقول عليه symptomatic يعني عنده أعراض مرض معين، اللي هو إحنا المرض المعين هنا عندنا الكورونا فيروس. يقول لك شنو الابليكيشن راح ينصحك شنو الاكشن اللي انت تسوي. what action to take، شنو الاكشن المفروض تتخذه اذا انت كنت على مقربة من شخص عنده هذه السيمبتومز. including advising you to self-isolate if necessary، انه ممكن ينصحك انه تسوي self-isolate. The exact advice on what you should do will depend on the evolving context and approach. هنا ايش دا يقول the exact يعني بالضبط النصيحة اللي راح تجيك هي مو شيء ثابتة، يعني الابليكيشن ما عنده ثوابت للنصيحة اللي راح تجيك، هي كلها راح تعتمد على الايفولفينج كونتكست، يعني تطور السياقات اللي تطورت بالايام الجاية. ممكن تعتمد على الشخص نفسه، ممكن تعتمد على المنطقة اللي عايش بيها. وهنا الابليكيشن او البيبل اللي يسووا هذا الابليكيشن كانما دا ينطون تطمينات اكثر لليوزرز.
it will be based on science. يعني يقول لك إنه الadvices اللي راح تجيك based on science، يعني لها أساس علمي، and will be approved by chief medical officer. إنه راح تعتمد الadvices هاي اللي راح تجينا هي معتمدة من chief medical officer اللي هو باليوكي اللي هو أعلى مستشار حكومي في الأمور الصحية، most senior government advisor on health matters، اللي هو الشخص ممكن يكون احنا عندنا بالعراق ما يقابله ممكن مجلس وزارة الصحة هو اللي يقرر هاي الأمور، أو ممكن هو وزير الصحة نفسه، أو شوف منه اللي مسؤول إنه يعتمد الادفايسز اللي تجي لليوزرز. Scientists and doctors will continuously support us to fine tune. Continuously يعني بشكل مستمر. Support us to fine tune the app. شنو يعني fine tune؟ Fine tune هنا ترجمتها make a small adjustment to something in order to achieve the best or desired performance. اللي هو تغييرات بسيطة يسووها على الابليكيشن حتى يضيف تحسينات على البرفورمانس أو الأداء الابليكيشن. هاي كلها تقريبا هنا هو دا يحاول يقنع اليوزرز انه يشتغلون على هذا الابلكيشن وينصبون هذا الابلكيشن. فهنا ممكن يقول له انه انت راح تجيك ادفايس، وهاي الادفايس هي معتمده، وهاي الادفايس تكون حسب التطور اللي حيصير بالطرق وبالسياق المشكله شلون راح تكون بذاك الوقت. ايضا راح تكون معتمده على العلم وعلى العلماء والباحثين، وتكون معتمده من التشيف ميديكال اوفيسر، يعني انه هي مو شغله غير رسميه، كل شيء راح يكون رسمي. وايضا العلماء هم دا يشتغلون انه يسوون continuously support us to fine tune the app to ensure it's as helpful as possible both to individual and to the NHS in managing the pandemic. انه راح يكون هذا الابلكيشن مفيد قدر الامكان. هنا قبل ما ابدي هذا السلايد هو راح يحكي عن، او هذا الباراجراف بالذات راح يحكي عن للناس اللي عندها مشكله بالثقه انه بياناتها راح تكون تتخزن بالابلكيشن، وممكن الناس تسوي لها شير، او ممكن المستشفى نفسها ممكن تستخدم هاي البيانات. فهنا تقريبا انه الابلكيشن ديفلوبرز، الناس اللي سووا تطوير لهذا الابلكيشن، دي يسوون تطمينات انه شلون ممكن يستخدمون الداتا الخاصه بالناس. The data will only ever be used for NHS. يقولون فقط راح تستخدم من قبل ال NHS اللي هو كأنما وزارة الصحة مثل ما قلنا عليها، اللي هي National Health Service, NHS Care Management Evaluation and Research، إنه بالرعاية وبالإدارة وبالتطوير وبالبحوث. فالبيانات راح تستخدم بهاي المجالات. هنا أنا أريد أنطيكم بس هنت قواعد إنه أنت من تسوي تعداد الشغلة معينة، أنت ما يصير تقول care and management and evaluation and research. من تعدد شغلة تسوي كوما بين الشغلات اللي تعددها، بالأخير آخر شغلة تسوي and. You will always be able to delete the app and all associated data whenever you want. شنو يعني؟ يقول لك أنت دائما عندك الإمكانية أو المقدرة able to delete the app. يعني أنت إذا حسيت إنه هذا الابليكيشن يضايقك، إنه ما تثق بهذا الابليكيشن، أنت عندك الإمكانية إنه تسوي delete the app and all associated data. associated معناتها إنه connected with something else، إنه الداتا اللي هي صايرة connected أو اللي جتي من خلال هذا الابليكيشن. فأنت ممكن تمسح الابليكيشن وممكن تمسح كل الداتا الخاصة به. We will always comply with the law around the use of your data. Comply يعني conforming with أو متوافق مع، وعادة تجي إنه مثلاً ويا تشريعات معينة، متوافقة ويا تشريعات أو قوانين معينة. فيقول لك الابليكيشن هذا we will always comply with the law around the use of your data، القوانين المتعلقة باستخدام بياناتك، including the Data Protection Act.
and will explain how we intend to use it. Data Protection Act هو عبارة عن تشريع legislation، تشريع لكيفية استخدام أو التحكم بالبيانات الشخصية من قبل المؤسسات أو الشركات أو حتى الحكومات، إنه كيف البيانات مالتنا تستخدم. فإنه هذا الابليكيشن هو متوافق ويا التشريع الخاص اللي هو الداتا بروتكشن اكت. اوكي، فهنا دي يحاولون انه يسوون ensuring people او يطمنون الناس انه البيانات راح تكون، يراعون البرايفسي، يراعون السكيورتي الخاصة بالبيانات مالتنا. This new app has the potential to contribute towards انه يساهم the country returning to normality مرتين جدي، انه ترجع البلد لطبيعتها، but only if a large proportion of the population installs it. هنا ايش يقصد بهذا الموضوع؟ انه but only if a large proportion of the population installs it. يعني هي هاي المشكلة، انت ممكن تسوي الابليكيشن بس ممكن انت الناس ما تنصب هذا الابليكيشن، واذا ما تنصب هذا الابليكيشن فشنو الفائده؟ اني من اصعد مثلا بالوسيله النقل العام، اني الوحيد اللي منصب الابليكيشن، فالبرنامج راح يعتبر انه اني ما سويت اي كونتاكت ويا اي شخص، في حين انا كنت محشور ويا 50 واحد مثلا بالكوستر، فاني مسوي يعني اكستريم كونتاكت، اوكي significant contact مسوي، بس الابليكيشن ما لقى اي موبايل اب ثاني منصب هذا الابليكيشن حتى يسوي تسجيل للكونتاكت هاي. So but only if a large proportion of population installs it. انه هنا هاي الشرط، انه حتى هذا البرنامج انه يكون عنده المقدرة انه يساهم في انه البلد يرجع الى طبيعته، ويسوون حد من الفيروس ترانسميشن اذا انه الناس كلها او غالبية الناس سووا انستولز للبرنامج. Which means that millions of us are going to need to trust the app and follow the advice it provides. يعني انه هنا دا يطلب انه millions من عندنا المفروض يسوي trust the app and follow the advices، انه نتبع النصائح اللي الابليكيشن ينطينا اياها. ومثل ما قلنا انه النصائح هذه راح تجي من عن طريق انه ناس officials بالNHS، يعني مو اي ناس راح تنطي النصائح او الابليكيشن او صاحب التطبيق نفسه، لا، النصائح راح تجي معتمدة من التشيف medical officer. To earn that trust، هنا أكثر يعني يشجع الناس إنه تثق. To earn that trust we will continue to work based on transparent standards of privacy, security and ethics. يقول لك إنه حتى نحصل على ثقة الناس احنا راح نستمر إنه عملنا راح يكون وفق ستاندردز شفافة وسكيورتي وإثكس. فهنا هاي كلها بالأخير إنه دا يحاول إنه يخلي الناس تثق أكثر بالبرنامج ويسووا له تنصيب. هنا أنا سويت يعني هذا فيك نوتيفيكيشن، إنه على أساس أكو تطبيق عراقي اسمه عراق كوفيد 19 سوى الكونتاكت تريسنج، فممكن تجي هيك رسالة إنه أحد الأشخاص الذين قابلتهم مؤخرا تم تشخيصه بفيروس كورونا، رجاء قم بعزل نفسك واتصل بالرقم. يعني هذا مجرد مثال من شلون ممكن يكون شكل الابليكيشن إذا ردنا نسوي ابليكيشن عراقي. Now my question or the discussion question: should we apply this technology in Iraq? Write about the benefits and challenges. شنو برأيكم إذا احنا نريد نسوي contact tracing app مثلا نستخدمه أو نشغله بالعراق؟ شنو هي الفوائد وشنو هي التشالنجز؟ أنا أتوقع إحنا حيكون عندنا تشالنجز هواية، إنه تحديات أو مصاعب هواية إذا نريد نطبق هاي الفكرة بالعراق. ف your next discussion question or your next assignment will be what are the benefits and the challenges if we apply the contact tracing app in Iraq. Okay. This question will be your next assignment, so please prepare and write about the challenges and some benefits if we apply this application in Iraq. Thank you and see you next week, inshallah.